ساب عطره في كفوفك. روح ملاك يبعث إليكي كل يوم من غير رسالة، بيبوس كفوفك ويلتفت مشتاق. غنى ورقص لي وابتسم لي وقال من فينا يكدب في اللجة بيبقى قصدك في الفراق. أنا وإنت جوز جناحات لطير واحد، لو حد فينا انكسر تلقى الشقيق بيميل من يوم خدودك مجفت، وأنا قلبي بايت مشقق وعيني نيل. هذا الحمام سكران وهي بتقلب الأبراج كاسات وتنفض البيت من نجوم. الشمس واخدة مساحة من الأوضة، ممكن تقول النص في الصالة. حاضر هملى الفراغ في النص بالشجر اللي جف، وهلم كم غابة في إيدي وأقوم. قالت بعد الوعود بالقلب والعين والإيدين ممكن تكون لي صديق. قلت هل ينفع البحر اللي شايل فوق جبينه الشمس بعد ابتسامتك ليه علشان تقول الله؟ لحظة ما ترفع عينيك يوشم عينيك بالديك. قالت ينفع تكون لي صديق؟ قلت هل ينفع انه يدوس على الروح والفؤاد ويبصلك عادي وتطيبك معلش؟ ازاي هشوفك وابتسم في سبات وانت اللي لو طليتي على البحر الغويط عين السمك من طلتك ترمش؟ قال بلاش تصدق انها سابت عشانك تمسك خناق اللفظ وترفض المفهوم. هل ينفع ارمل تبيع شرفها في الليالي السود وتجيب قرص في النور على رحمة المرحوم؟ البحر خاتم فضة مش متجاب ودموع حنين، مين اللي قال الحب مش هيكون حب من غيرك؟ والبحر بعد بين شطين، شلتك في عيني لكني خفت من البكا تخني مرة دموعي فتفرج العيون. كان نفسي أقولك بحب، والحب زي الشعر والشعر ما بيملاش بطول. كان يومها تجهل عيوني النسمة فرجت من هنا على فين، أنا قلت يومها أكيد في عين بتستنى الرجوع، وأنا لو قشة نايمة في حضن ريح سكنة عيوني تلقى الدموع مش من وجع، لكن يصعب علينا نفرج الولفين. ولأن قلب إنسان طبيعي فعادي لما النور طرف عينيه عماه، ولأنه ما كانش جاب الدبلتين وقت الفراق قلع صباعه ورماه.